ان شاء الله هنشرح مع بعض ازاي نقيس البلاد بريشر، ازاي نقيس ضغط الدم. اول حاجه عندنا الايكويبمنتس، الادوات. اسفيجما مانوميتر، اسفيجما مانوميتر اللي هو جهاز الضغط. جهاز الضغط قلنا منه ثلاث انواع. قلنا الانيرويد، وقلنا الالكترونيك، وقلنا الميركوري اللي هو الزئبق. كلوز اور ديسبوسابل فينايل بريشر كاف، دي اللي هي الكاف اللي هتتلف على دراع المريض. اوف ابروبريت سايز، المفروض تكون الحجم بتاعها مناسب للطرف بتاع المريض اللي هو ايد المريض. تمام. يعني ما ينفعش نجيب هنقيس الضغط للانفانت مثلا او التشيلدرن بالكف بتاعت الادلت. ساتوسكوب، هنحتاج سماعه طبيه، والالكحول سواب طبعا عشان هنمسح الاير بيسز والدايفرام بتاع الساتوسكوب. وبين وفيتال ساين فلو شيت، الفلو شيتس اللي هي الورقه اللي هسجل فيها الفيتال ساينس قرايه ضغط الدم، والبين القلم، والالكترونيك هيلث ريكورد او السجل الصحي الالكتروني بتاع البيشنتس. تمام. اول حاجه عندنا ايدنتيفاي البيشنتس، الخطوات الاساسيه بتاعتنا. نحدد المريض عشان اتاكد ان انا بدي الرعايه للمريض الصحيح. اكسبلين بروسيجر، هشرح الاجراء للمريض عشان اقلل من الانزايتي، من القلق بتاعه، وهكسب تعاون المريض. كولكت اند تشيك الايكويبمنتس، هجمع الادوات بتاعه المريض، ده هيعمل لي بروبر فانكشن اوف ابيليتس، يعني اتاكد ان الادوات شغاله تمام. ده هتاكد من وظيفه الابيليتس يعني جهاز الضغط. have patient in sitting or supine positions، هخلي البيشنت يا اما يبقى في وضع الاستلقائي او السيتنج الجلوس. بروموت، ده هيعزز من الكومفورت، من راحه المريض، وهيعمل ريلاكس للبيشنت. بروفايد اكيوريت ريدنج، وهيديني قرايه صحيحه. واش الهاند، هغسل ايديا عشان امنع العدوى المتبادله. كلين الاير بيسز، هعمل ايه؟ همسح بالالكحول سواب الاير بيسز، يعني الجزء اللي هيتحط في الاذن بتاع الستوسكوب بتاع السماعه. وسبيريت سواب اللي هي الالكحول سواب، عشان طبعا امنع نقل الترانسميشن اوف مايكرو اورجانيزمز. بالشهور هتاكد ان مانوميتر اختصار للسفيجمو مانوميتر اللي هو جهاز الضغط. هتاكد ان الجهاز ده بوزيشند فيرتيكالي، يعني موضوع او محطوط فيرتيكالي. يعني ايه اب اي ليفل؟ انا شايفاه. فيرتيكالي يعني ايه؟ يعني انا شايفاه. فيرتيكالي معناها اللي هو راسي. بانشور اكيوريت ريدنج، عشان اتاكد من مستوى الزئبق، لازم يكون على حاجه على سطح مستوي. سبورت patients فور ارم ات هارد ليفل ويز بالم تيرند، يعني اخلي دراع المريض عند مستوى القلب. المفروض يكون دراع المريض عند مستوى القلب. تمام. ويز بالم تيرند اب، بالم اللي هي ايه الكف بتاع المريض، المفروض اللي هو يكون ايه مرفوع لاعلى. البالم تيرند اب. تمام. blood pressure increase when the arm is below heart level، يعني الضغط الدم بيزيد لما يكون الدراع تحت مستوى القلب. and decrease when the arm is above heart level، وبيقل لما يكون الدراع فوق مستوى القلب. المفروض يكون عند مستوى القلب بالظبط، لا فوق ولا قليل. والبالم تكون مرفوعة شوية عشان ايه؟ يساعد على تدفق الدم. بعد كده عندنا expose the patient's left upper arm by removing constricting clothing، يعني هكشف ذراع المريض الايسر. تمام. الابر يعني ذراع المريض الايسر العلوي. تمام. لان انا هحط الكف فوق الكوع بتاع المريض. by remove constricting clothing، يعني عن طريق ازاله الملابس ايه الضيقه، لو هو كمه في لابس ايه ملابس ضيقه. ده ليه؟ انشور بروبر كاف ابلكيشن، عشان احط الكف بشكل مناسب. تمام. تايت سليفز، يعني الاكمام الضيقه، دي بتعيق الابيليتي تو هير بالسيشن، قدرتي اللي انا اسمع ايه، اللي انا اسمع النبض. تمام. وانا بقيس الضغط المفروض اسمع النبض عشان احدد السيستوليك والدايستوليك. فلما يكون الكم بتاع المريض ضيق، ده هيعيقني ان انا اسمع ايه. لما انا هفك الكف، المفروض ان انا هنفخ الكف وبعدين هفكها تاني عشان اسمع. طيب انا هفكها عشان اسمع، وهو اصلا كمه ضيق ضاغط على الشريان كمان الكعبري اللي بيوصل الدم للشريان الكعبري. لا، فانا كده ايه هيعوق ان انا اسمع ايه البلس. عندي مين كوز ايه اكوريت ريدنج، ده هيسبب قراءه غير دقيقه. بعد كده وراب ذا ديفليتد كاف. ديفليتد كاف يعني الف الكف الديفليتد كف، يعني فارغ. الكف اللي هي الكف الفارغ. فارغ يعني ايه؟ يعني انا لسه ما نفختهاش. تمام. هلفها حوالين الابر ارم دراع المريض باي بليسنج اللور ايدج، يعني هخلي حفتها الاخيره عن بتاعه الكف من 2.5 ل 5 سم above the antecubital space. antecubital space اللي هي تانية المرفق. فانا هخلي اخر طرف الكف اللي انا بلفها على دراع المريض، الجزء اللي هلفه على دراع المريض، هخليه فوق تانية المرفق من 2.5 ل 5 سم، يعني مش تحتها ولا عليها. even wrapping produces equal pressure. To lose tight cuff will give inaccurate reading the bladder directly over the brachial artery give accurate reading. معناها ايه؟ معناها المفروض ان انا الف الكف ده ورابنج بروديوس ايكوال، يعني بلف الكف بضغط متساوي. ليه؟ لان لو الكف دي المفروض لو هي ضيقه قوي او واسعه قوي، لوز
تمام، ده هيديني قراءه غير صحيحه. the bladder directly over the brachial artery give accurate reading، معناها ايه؟ معناها المفروض ال يعني هو يقصد الجزء الداخلي للقاف نفسها، يعني في جزء داخلي للقاف وجزء خارجي. الجزء الداخلي للقاف لازم يكون فوق البريكيال ارتري على طول. تمام. هي بلادر ترجمتها اصلا المثانه، او يورينري بلادر معناها المثانه البوليه، فهو يقصد البلادر هنا اللي هو الجزء الداخلي للقاف. تمام. القاف لها جزء داخلي وجزء خارجي. الجزء الداخلي للقاف المفروض يكون محطوط على طول على المفروض ان هو يكون يضغط على الشريان العضلي بشكل صحيح. ليه؟ لان انا اما اعمل انفليشن هنفخ القاف دلوقتي وارجع اعملها ديفليشنز، ارجع افتح الصمام عشان اسمع الدايستوليك والسيستوليك. المفروض ايه؟ المفروض ان انا هسمع النبض. هسمع نبض ايه؟ هسمع نبض الشريان العضلي البريكيال. بعد كده place a stethoscope in your ear and check the diaphragm by tapping. يعني هحط السماعة في الأذن وأتأكد من الدايفرام. هعمل طرقات كده على الدايفرام اللي هو الجزء اللي أنا هسمع بيه من السماعة. أعمل إيه؟ تابنج، يعني هقعد أطرق عليه كده عشان أحس، عشان إيه؟ أتأكد إن السماعة تمام. tapping is done to check whether the sound is audible. يعني أعمل تابنج، أعمل طرق عشان أتأكد إن في صوت مسموع. make sure to unlock الميركوري column before inflating. أتأكد إن أنا فاتحة العمود الزئبق قبل ما أعمل إيه؟ inflating، يعني انفخ القف. بلبيت البريكيال او الراديال بالس. اتاكد اعمل ايه؟ اعمل بالبيشن، يعني احس نبض البريكيال والراديال. كروز الفالف او ذا بالب، هقفل الفالف الصمام بتاع البلب الكره اللي هنفخ بيها. انفليت ذا قف. بعد كده هبدا ايه؟ اضغط على القف، انفخ، يعني القف هتتنفخ معايا ونفس الوقت المؤشر الزئبق هيرتفع. نوتنج ذا ليفل اوف ميركوري وير بالس ديسابير. واشوف الليفل مستوى الزئبق امتى عند رقم ايه مستوى الزئبق اختفى. ليه؟ لان ده السيستوليك. وهتاكد ازاي؟ هطلع كمان 30 وانا نازله هعمل ديفليت، يعني هفتح الفالف بتاع القف بتاع الكره دي، بتاع البلب، اسمها بلب، بالراحه، تمام، ببطء. عشان ايه؟ عشان اول صوت هرجع اسمعه سيستوليك، وهو يبقى نفس الرقم، عند نفس الرقم اللي اختفى عنده النبض. يعني انا المفروض اعرف امتى عند الرقم اختفى النبض. يعني انا وانا بعمل انفليشن المفروض اسمع صوت. تمام. اول ما الصوت يختفى اعرف هو اختفى عند رقم ايه، لان انا وانا طالعه وهرجع انزل تاني اول ما الصوت يرجع يجي هو نفسه يعتبر هيجي عند نفس الرقم اللي اختفى عنده وانا طالعه. اتمنى تكونوا فهمتوني. indicate approximate systolic pressure done if it's the initial examination. يعني ده بيديلك تقدير تقريبي للضغط اللي هو الانقباض السيستوليك. وده طبعا مهم جدا عند خاصه لو المريض ده بنعمله اكزامينيشن للمره الاولى، الفحص الاولي يعني. ديفليت بقى هعمل ايه بقى؟ هفرغ بقى القف، يعني هبدا افتح بقى القف بالراحه. تمام. ديفليت معناها هو ملخبط في النقطه دي، لان الديفليشنز المفروض انا اتاكد ان القاف مش منفوخه اصلا قبل ما احطها. فاهمني؟ ديفليت القاف يقصد بها ان انا ايه؟ ما اخليهاش منفوخه. اند ويت فور، يعني اضغط عليها كده عشان ايه؟ ما انفخهاش، عشان ما اخليهاش منفوخه. انا اللي ايه؟ انا اللي هعملها. انا وانا برفع وانا بضغط على الكوره دي او البلب هترجع ايه؟ تتنفخ، هيحصل انفليشن. فديفليت معناها اللي انا افك انتفاخ القاف، هضغط عليها كده عشان ايه؟ ما اخليهاش منتفخ. واستنى لمده 30 ثانيه وبعد كده اقفل ايه؟ تايتن ذا فالف، اقفل الصمام. هو اصلا قال فوق اللي انا المفروض اقفل ايه؟ الصمام. بريفنت فينس كونجيشن اند فولس هاي ريدنج. المفروض ده بيمنع احتقان الفينس الوريد وبيقلل القراءه الخاطئه. طيب ريلوكيت بريكيال ارتري اند بليس الدايفرام. المفروض احدد تاني بريكيال ارتري فين، انا حسيته فين. المفروض البريكيال ارتري بحسه اتجاه الاصبع الصغير، عند المرفق بالظبط، عند الكوع. طيب الراديال لو فاكرين في البلس، الراديال بلس بحسه فين؟ قصاد الابهام بالظبط، تحت الابهام بالظبط. طيب البريكيال قصاد الاصبع الصغير عند ناحيه ايه؟ الكوع. ده البريكيال بلس. هحدد هو فين وبعدين هحط الدايفرام اللي هو الجزء اللي هسمع بيه بتاع الستوسكوب بتاع السماعه. لان المفروض احط الستوسكوب دي بليسمنت انشور الاوبتيمال ساوند ريسبشن عشان اسمع استقبال الصوت بوضوح. بيقول الامبروبر بوزيشنز، يعني الوضع الغير جيد للدايفرام ده بيسبب muffled ساوند، يعني الاصوات ما تبقاش مسموعه muffled. تمام. اوفر ريزلت ان فولس لو سيستوليك، يعني هيديني قرايه خاطئه لو السيستوليك قليل. تمام. يعني هو قراءه خاطئه بس هي اصلا قليله بس هي خاطئه. وفولس هاي دايستوليك، يعني الدايستوليك مدي قرايه عاليه بس هي فولس خاطئه برضه. تمام. يبقى المفروض بحط الدايفرام على البريكال بالس، هولد ات ان بليس واخليه في مكانها. دون تيت ما خليهوش يلمس القف نفسها او ايه؟ او الكلوزنج. تمام. ابقى احطه على ايه؟ البريكيال بالس. اخليه قريب للارم نفسها من تحت، مش للكلوزنج من فوق، عشان ما يلمسش القف. inflate the cuff to 30 ملم mercury.
above where the pulse disappears، يعني عند اختفاء النبض المفروض هعمل ايه؟ انفليت، هنفخ كمان ايه 30 زئبق، 30 ايه زئبق. انشور اكيوريت ميجرمنت عشان اتاكد فعلا ان ده السيستوليك بريشر. خلاص هو واقف هنا، لا ممكن ممكن يرجع تيجي يرجع اسمع تاني البلس فوق الرقم ده، لا انا هرفع كمان 30 عشان وانا نازله اتاكد فعلا المكان اللي الصوت اختفى عنده الصوت رجع في نفس ايه، في نفس عند نفس الرقم. فده هنسميه ايه؟ ضغط الدم الانقباضي او السيستوليك. بعد كده 17 slowly release the valve and allow mercury to fall to the rate of 2 ل 3 ملم mercury per second. معناها ايه؟ معناها ان انا ابدا بقى افك الصمام الفالف، تمام، واخلي الزئبق اللي هو ينزل ايه فول، يعني ينزل ببطء. the rate of 2 ل 3 ملم يعني اخليه ينزل بمعدل من 2 ل 3 ملي في الثانيه، تمام. تو رابid اور تو سلو ديكلاين اوف ميركوري مش هيخليني اسمع القرايه لو انا نزلت مره واحده او بالراحه، او يعني نزلت ببطء قوي او سريع قوي. نوت بوينت اوف مانومتر وين ذا فيرست كلير ساوند يزيد، هسمع اول يعني هشوف الرقم عند الرقم كام، هسمع اول نبضه، اول صوت واضح، ده هنسميه ايه؟ ده اللي هو اول صوت اللي هو السيستولي، ده هنسميه اللي هو السيستولي. يبقى احدد النقطه اللي عندها او الرقم اللي عنده المانوميتر اول صوت سمعته فيه، ده اسمه ايه؟ الفيرست كورتوكوف اللي هو السيستولي. طيب بعد كده ديفليت الكاف، ديفليت الكاف كونتينيو تو ديفليت، يعني استمر ان انا ديفليت الكاف جرادولي عشان الاحظ ايه الدايستوليك، الصوت اختفى امتى، ما هو الصوت هيختفي يبقى ده الدايستوليك، عشان احدد الدايستوليك بريشر. ديفليت الكاف رابيدلي اند كومبليتلي ريموف الكاف، يعني هعملها بقى رابيدلي، خلاص انا سمعت الاثنين، هعملها بقى ديفليتها للاخر بقى بسرعه. وبعد كده كومبليتلي اشيل الكاف من على البيشنتس ار. ولوك الميركوري كولوم انليس، يعني هقفل بقى الميركوري كولوم، بيبقى في صمام كده تحت الميركوري تحت عمود الزئبق مكتوب عليه اون واوف، هقفله بقى. و prevent arterial occlusion resulting in numbness and tingling of patients arm. معناها ايه؟ معناها ان ده بيمنع انسداد الشريان وبيقلل تنميل ووغز الدراع. لما انا اقيس الضغط بيبقى فيه وغز وبيبقى فيه تنميل في دراع المريض لان انا الضغطه بالقاف على ايده، فانا خلاص انا سمعت الدايستوليك والسيستوليك، فاول ما اسمع الدايستوليك على طول هقوم ايه؟ هقوم عامله ديفليت، يعني هفتح الصمام على الاخر خلاص عشان ايه؟ يفك من الضغط اللي عامله القاف. بعد كده اسيست البيشنت تو كومفورتابل بوزيشنز، اخلي المريض في وضع مريح وكفر الابر ارم وهغطي دراعه عشان اتاكد من راحه المريض. انفورم كلاينتس اوف بلاد بريشر، اقول للكلاينتس على ضغطه كام. وبروموت بارتيسيبيشن، ده بيعزز المشاركه في الرعايه وفهم ايه حالته الصحيه. كلين الستاتوسكوب، هعمل ايه؟ هنظف الستاتوسكوب بالسواب وهرجع الادوات مكانها في الابروبريت بليس بتاعها، ده هيمنع انتشار ايه او نقل العدوى وهيحافظ على سلامه الايكويبمنت. وش الهاند، هغسل ايديا وطبعا هعمل ريكورد وريبورت، يعني هسجل وهسجل القياس اكيوريتلي بدقه في السجل الطبي. الفلو شيت طبعا على حسب ايه؟ على حسب البوليسي، يعني ممكن اسجله في الملاحظات التمريض او ممكن اسجله في ايه؟ في الفلو شيت بتاعي او الالكترونيك هيلث ريكورد، ده على حسب البوليسي بتاع المستشفى. تايملي دوكيومنتيشنز، يعني المفروض ان انا لما اوثق توثيق دقيق تايملي، ده بينشور اكيوريت ثيرابيوتيك انترفنشن اف نيدد، ده بيضمن ان في تدخل علاجي صحيح لو المريض ايه، لو المريض لازم له تدخل علاجي، يعني لو ضغطه ما هوش ايه، ما هوش نورمال، تمام. يعني ملحوظه بس في الصفحه دي، المفروض السماعه ما تلمسش الدايفرام، المفروض مش احنا حاطين الدايفرام تحت الكف، المفروض السماعه ما تلمسش الكف اللي هي الدايفرام، الجزء بتاع الدايفرام ما يلمسش الكف، تمام، او الهدوم الملابس بتاع المريض. ليه؟ لان ده بيؤدي ان يبقى فيه صوت مكتوم، تمام، يعني انا مش هعرف اسمع الضغط الانقباضي او الانبساطي. ليه؟ لانه هو يدي لي قرايه خاطئه، يا اما قرايه خاطئه قليله في السيستوليك وهي خاطئه، يعني الفولس لو سيستوليك اللي هي في اول الصفحه خالص لو مش شايفينها، او هيديلي فولس هاي ديستوليك ريدنج، يعني تاكدوا على النقطه دي بس. ولو مش فاهمين اي حاجه اكتبوا لي في الكومنتس، اتمنى اكون شرحتها وفهمتوها بشكل كافي. وادعموني بسبسكرايب ولايك، والسلام عليكم ورحمه الله.